صعبة ومسهلة وتقدم بيض الله وجهك. هجري يوم ميلادي ما طلبنا من اي دولة فزعة تأتينا فزعة الله كافية ونصيد ما ننصادي واشقاء العرب وقفاتهم تعنينا كلهم معنى وتاريخ العرب ينعادي يا ملكنا سوقنا للموت يا غالينا دونك نسوق العمر وننظم البتحادي شوفنا على الجنوب هذا بخار ما يصغر بخار Ay,